لهاد العملية حتى نسالي كلشي، يعني مبغيتش نطول عليكم الفيديو. هنا بهذا العود غنصايب الساقيه ولا الحفرة في الوسط، وغنزيد نثبت مزيان بواحد القعد السكين او الموس باش نغرق هكا الحفر باش يهزوا لي الشوكولات مزيان. يعني هذا الحفار تقدروا تغرقوهم، تقدروا تخلوهم يعني غا على السطح. غنضيف الشوكولات الاسود عندي مذوب، غنحاول نقادو ب cure-dent باش يجيني هكا املس من الوجه ديالو. كذلك غنضيف الشوكولات الابيض وغندير الزيكزاك باللون يكون معاكس كما وضح ان شاء الله. صافي، والحلوه ديالي غنخليها تبرد في سطح العمل، تقدروا تدخلوها للثلاجه ولكن كتعرق شوية. صافي، من بعد ما تبرد واحد الساعة المكانة غنقطعوها مع السكين، كل ساعة خصك تمسحو، يعني كل تقطيعه مسحو.